وسط الطريق تيوقفني وانا غادي بسرعه ديال 127 ولا 125 او لا نفرضوا مثلا كاع غادي 140 كما يدعي. واش من السهل توقف وسط الاوتوروس وانت غادي بسرعه ديال 127 او 130 او 140؟ يعني جوج ديال الاحتمالات، يا اما غنحاول ما امكن باش نوقف ليه، يا اما غنروح عليه وندوز الليل. لا قدر الله كون زدت لي ولا شي واحد اخر مورايا ماذا سيقع؟ يعني غتكون فاجعه. السيناريو الثاني كون خرجت فيه هو براسو. انا بالنسبه لي انا والحمد لله عندي تسجيل كون ضربته ما عنديش المشكل، نقدر نعتقل نهار على سبيل الاحتياط ولا يومين ولا 3 ايام لا حتى نشوفوا الناس فين تخرج القضيه حادثه مميته غير مقصوده ما كاينش القتل هذا. ضربته هو مخالف الدرجه الاولى يا اما نخرج انا عندي ما يضربني شي واحد اخر، يا اما نضربه هو. الحمد لله رضي الله السياره ديالي متمكنه، عندي لابيس، عندي واحد الماشي يحفر لي حدا رجلي تماما. اخرها تيقول وغير سير الشاب غندير لك عدم الامتثال. الفيديو واضح تنقول ليه هو دير عدم الامتثال ونشوف باش قد يوقع. لان انا امتثلت لك بعدا بالدرجه الاولى، انت مخالف القانون وامتثلت توقف لك حدا رجليك تفاديا باش ما نضربكش الاولى. الثانيه انت معايا حوار وكتقول لي انت الدار كي تيقول لي انا كنصور كنقول لك حتى انا كنصور، يعني كتثبت على نفسك انني راه امتثلت لك وقلت لك. اشرح لي عدم الامتثال فين هو. ملي كنديماري وكنزيد بحالاتي الفيديو واضح قدامكم كندوز مسافه ما كايناش حتى 25 كيلومتر ولا 30 كيلومتر اخرى نفس الشيء يقع. يعني جندرم اخر ما محترمش القانون وقف وسط الطرق وتنقل ليه حتى رجليه.